كل سنة وانتم طيبين وعيد فطر مبارك عليكم. الليلة دي هي ليلة العيد، ودايما بنسمع فيها أشهر أغنية مرتبطة بالأعياد المصرية، أغنية الست أم كلثوم يا ليلة العيد أنستينا. مين فينا يقدر يعيد من غير ما ودنه يروح يستمتع بالأغنية؟ لكن الأغنية لها أصل وحكاية، تعال أقول لك عليه، لأن كل ما هو جديد وحصري عندنا بس في حكاوي مصر. نقول كمان كل سنة وانتم طيبين، وأسرة برنامج حكاوي مصر بتقول لكم كل لحظة وكل عام وأنتم إلى الله أقرب، وإن شاء الله تعالى يا رب يعود عليكم الأيام المباركة دي يا رب بالخير. من 85 سنة بدأت القصة لما كانت الست أم كلثوم موجودة في مبنى الإذاعة والتلفزيون، معاها الشيخ زكريا أحمد، وهي بتعدي رايحة التلفزيون فسمعت بائع متجول، واحد سريح بيبيع، فالراجل بيسلطن كده وبيقول يا ليلة العيد أنستينا. خطف قلبها الكوبليه ده وطلعت المبنى، قالت للشيخ زكريا أحمد لحلني حاجة على ده، يعني المطلع الحلو ده خطفني. طب مين يكتب الأغنية؟ قعدوا يدوروا على مين يكتب الأغنية. طبعا القدير الشاعر أحمد رامي خد الكلمات، خد المطلع وكمل عليها كلمات الأغنية الشهيرة الأشهر من يعني النار على العالم كده، إحدى معالم البهجة والفرحة في الأعياد المصرية. كمل كلمات الأغنية زي ما حضراتكم كده بتسمعوها دايما، ولحنها رياض السنباطي مش الشيخ زكريا أحمد، فهي كلمات أحمد رامي تلحين رياض السنباطي. اتذاعت أو اتقالت اتغنت أول مرة سنة 1937، وتعاد تلحينها تاني وغنتها السيدة أم كلثوم في فيلمها الشهير دنانير سنة 1939. لكن امتى بقى عملت الواو بتاعتها كده وفرقعت جامد؟ لان هي وراها حكايه. لما غنتها السيده ام كلثوم على مسرح النادي الاهلي في حفل عيد الفطر سنه 1944، وكان حاضر الملك فاروق، ومن اعجابه بالاغنيه والبهجه اللي حصلت له ادى السيده ام كلثوم وسام واداها لقب اسمها صاحبه العصمه. شوف الاغنيه بقى، يعني تاريخ ممتد. الأغنية بسببها يعني دلوقتي بقى أساسي، ما ينفعش نحتفل بليلة العيد بالذات إلا لازم نسمعها. مش بقول لك كل ما هو جديد وحصري عندنا في حكاوي مصري، لكن في معالم تانية زي كل الناس في كل الأماكن، هو العيد والعيدية والفرحة اللي بتدخلها على الناس وأهلك وأصحابك وصلة الرحم. يا ريت ناخد بالنا منها كويس قوي قوي، وتمتد معانا يعني صفات رمضان إلى ما بعد رمضان، لأن رمضان هو يبقى معانا أسلوب حياة. كل سنة وأنتم طيبين. وزي ما قالت كده يعني زي كيا زكريا يا نجاتي أنفخ البلالين، أنا بقى هفرع البلالين، أنا ورزقي ورزقكم. كل سنة وأنتم طيبين، في أمان الله.